مش ست ماشي. طب بس وادي الست عملت اللي الراجل ما عملوش، ممكن تحاسبني عشان اتكل على الله؟ يا ست هحاسبك، بس ما تيجي نقعد مع بعض شويه واقعد معاك نشرب بتاعي ان شاء الله حاجة بنت ساقعة بيت كده. اهلي عشان اقعد معاك ولا حاجه ساعه ولا حاجه سخنه. هات بعد اذنك الفلوس وانا اجيب حاجه ساعه وانا ماشيه. طب اهدي طيب، انا مش عارف انت متنرفزه كده ليه؟ يا عم كل انت ده عشان مزعلني. كنت بقول لك كلمتين حلوين. لا كلمتين حلوين تقولي مش عارفه ايه، مش عارفه تشغلي والشركه مشغله بنات ليه؟ ادي البنات بتطلع وتشتغل عشان خاطر تبقى بادبها واحترامها، وادي الاشكال بتتحدف علينا ومش عارفين بتتحدف منين. طب اهدى على نفسك يا قمر. استغفر الله العظيم يا عم، انت هتقعد تحقق معايا ما تقولك حاسبني عشان اتكل على الله امشي. طب يلا. يلا فين انا؟ يلا بره، حاسبك بره. يلا قرف ده. حاسس. عايزين طلعنا، هو ممكن بعد اذنك حضرتك تحاسبني عشان اشوف شغلي واتكل على الله؟ تعالي بس اقعدي اشربي حاجه وانا هخش اجيب لك. يا سيدي انا مش عايزه اشرب حاجه، انا لسه في ناس تانية مكلماني عشان اروح اشوف الشغل اللي عندهم، وزي ما خلصت لك شغلك برضه في غيرك عايز يشوف يا شغله. ستي طب تعالي اقعدي طيب. انت مش عارفه استغفر انت الله مالك العظيم في يا رب. ايه؟ ادينا قاعدين